عالسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم باش نعملو فيديو جديد على الترجي ضد الاتحاد المونستيري. خسارة اخرى، بدات تتيري منا الترجي. توا متنرفز، كل ماتش نخسرو، مرة نربحو مرة نخسرو، مرة نربحو مرة نخسرو، ما تفهمش. En tout cas المستير لعبت لعبة شابو، معناتها برافو المستير. باش نقولوا الحقيقة، en tant que supporter bravo المستير. مانيش نشجع مستير، نشجع الترجي. انا مكشح باب السويقة، معناتها باب السويقة خلفاوين. اما انا نحكي على الترجي، نحكي على المستير كيفاش لعبت. تشوف تقوش عليك، معناتها تشوف البونتوات تقوش عليك اندري دي ماريا، تخش عليك دي ماريا، ميسي ولا من بعيد. واحنا الترجي ما شفناش من بعيد، احنا شفتو كان على قدام. وكاو هكاو بالنسبة لي انا هكاك، هكاو بالنسبة لي انا هكاك، بالنسبة لي انا هكاك. وباش نحكيو على première mi-temps، première mi-temps بدينا قوي بالكدا في l'intensité، في ال jeu، في ال combinaisons، في الديوالات. نجحنا في ال début، كانت الترجي كانت باهية في ال défense وبالحق في ال début. بعد البونتو تحس الترجي ياخد ما عادش فما خد شي. ميسي تمشي على قدام وبعد ما فماش حد شي هكاكا. بالنسبة لي انا première mi-temps هكاكا لعبنا بالكدا. بعد طحنا في تاخت الترجي، وبالحق الترجي تاخت بعد البونتو، ما عادش فما حد شي. فما ياسر داخلين بعضهم الملعبية، ما عادش فما حاجة. بعد deuxième mi-temps بالنسبة لي انا ال deuxième mi-temps، معناتها ال deuxième mi-temps ما هجوميا تاجي في ال première mi-temps كعب عليه، هجوميا كانت باهية، هجوميا ما نقولوش هكاكا. défense متوسطة، اما البونتو تتعادل غطت ال défense، اما ال défense كانت باهية. نعرف اللي خسرت ثلاثة بونتوات بواحد معناتها اي، اما كانت ممتازة، كانت قوية ال défense. ماهيش باش نقولوا ماهيش قوية وكل، ماهيش باش نقولوا كان توغاي، كان توغاي. شكون يلعب بالكدا في ال défense؟ كان توغاي، توغاي وما شكون توغاي يعقوبي moyen، بدا يرجع في ال rythme اللي نعرفوه. و deuxième mi-temps، باش نرجع لك على deuxième mi-temps، deuxième mi-temps تراجي تاخت عملت rechute، تاسرت بعد البونتو، تاسرت التراجي وشفناه معناتها ما عادش فما jeu، ما عادش فما تصتي، ما عادش فما transition، ما عادش فما combinaison. تراجي ما عادش بريسي، تراجي في ال passe ما في ال passe ما تفهموش شنو اللي باش يعملوا في ال passe. تعمل passe تعمل عطا كبيرة. يعقوبي علاش طلع قريب وسط الميدان؟ علاش البونتو فاني عطت يعقوبي؟ خاطر يعقوبي طلع. علاش يعقوبي شنو تعمل؟ علاش على ياك يعقوبي؟ علاش هكاكا بونتو فاني عطيتو cadeau من بعيد؟ والدبشي غطت الدبشي، معناتها غطت الدبشي تقدم. علاش بعد ما عادش فما حد شي. شفنا الترجي كان معناتها الترجي شفنا بعد البونتو، بعد ثلاثة بونتوات شفنا كان شوية transition، شوية intensité، شوية intensité خير، معناتها خير بعد زوز بونتوات شوية خير. شفنا شوية ما عادش فما كومبينيزات، شفنا شوية دويلات، شفنا شوية intensité ومن بعد هكا. بالنسبة لي انا شفت هكاكا، شفت الترجي كان باهي، شفت الترجي معناتها كانت طايحة اليوم في ال deuxième partie، كانت طايحة surtout معناتها كان معناتها بونتو الاخراني كرة البرايتي معناتها في الركنية. اما dommage شفت الزوز بونتوات كان على البرايتي. كان على زوز، كان على centrage. اما اليوم تاثرت وانا نقول في مخي توا ال championnat بدا يبعد علينا، توا شنو كيفاش باش تتصرف تاجي، شنو اللي باش تعمل توا. تاجي ماتش عندها ختامات، توا لازم تربح الماتشات الكل. شنو اللي باش يصير، كذا وكذا، شنو باش يصير، شنو باش يصير توا. وبعد شكون اللي لعب بدا؟ محمد علي بن رمضان بالطبيعة، هو بن رمضان أحسن لاعب كيما العادة بن رمضان. والشعباني معناتها الشعباني، معين الشعباني اليوم في التشكيلة tactiquement أخي، tactiquement ما عرفش كيفاش، نفس حاجات. من بعد tactiquement نفس الحاجات، و في changement ات ما كان اللي عمل على اللي نجم، خاطر l'effectif تاع الترجي manque بدلاء، ما عندناش ملاعبية كبار، donc ما عندناش ملاعبية كبار، donc ما نجموش نلومو لوم شعباني وكاو. توا بن شفاء باش يرجع، غايس الوهابي، برشا ملاعبية باش يرجعو وكاو. شكون اللي لعب بالدا؟ معناتها اليوم كي تشوف الترجي بدات بالدا، دخلت بالقوة، والترجي عملت rechute، كان بعد زوز بونتوات الترجي تحركت على غالب الكورة هكاكا. توا لازم نفيقو، توا لازم نغدو الترجي تفيق، وبالحق كنت تحب تربح الماتشات الكل، وكنت تحب تعمل ريمونتادا، لازم من غدوة خدمة كبيرة. تخزر l'Étoile، تخزر باجة في رادس، معناتها ماتشات تنجم تربحو بالحق. خاطر فما ناس باش يقولوا تنجم تربحو باجة خسرت اليوم، معناتها تنجم تربح، ماشي حكاية اللي خسرت اليوم، اما تنجم تربح في رادس، عندك revanche. Donc voilà. مالا وفات الفيديو، ما حكيتلكمش برشا حاجات، ça y est متعشش، ما عادش فما متعشش تاجي توا، مش حكيت متعشش بالطبيعة، ما ça y est ما عادش كرهت، مش حكيت كرهت، ما ça y est خسرنا quatre خسارة quatre. وفات الفيديو توا، ما تنساوش ال like والكومنتات وتتابون وال abonnement، وملتقانا مع تاع الكلاس باش نحكيو على الماتش تاع الترجي وباجة. والسلام عليكم.